عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يومكم سعيد ويومكم كله هنا وسرور. لسه صاحي من النوم. في حاجة؟ في حاجة؟ سمعت الصوت جيت؟ ماشي. اهلا. اتفضلوا. فيديو خطف كده على السريع قبل ما انزل اروح الشغل. قبل ما نبدأ الفيديو صلي على النبي وانزل اكتب لي كومنت لو عايزنا نجرب منتج معين او مطعم معين. امبارح وانا بجيب العشاء كده وبدنجل في السوبر ماركت قابلت حاجة خطفتني شوية. قابلت ايه يا ترى؟ لقيت كيس البن ده، زهرة البرازيل. استنى بس كده الف عشان اظبط الرؤية. زهرة البرازيل، تمام. كيس البن ده على قد كوباية، فالصراحة الفكرة عجبتني. يعني انت مثلا تبقى رايح الشغل، هناك مثلا مفيش بن، معاك مكنة القهوة في العربية، فانت تقدر ان انت تجيب مثلا علبة من البواكي دي، تحطها في جيبك كده، حاجة لذيذة وحاجة رايقة. وسعر الكيس ده او سعر الباكو ده 4 جنيه، تمام. فهو في مشكلة واحدة، ان البن ده محوج، وانا عمري ما دقت البن المحوج، وانا اصلا ما بحبش طعم الحبهان والبهارات دي اللي هي بتبقى في البن المحوج. فانا قلت منه اجرب اشوف كميته واشوف جودة البن اللي هو زهرة البن البرازيلي ده، عشان ما جربتوش قبل كده، ومنه اجرب البن المحوج. فبيقول لك طريقة تحضيره: افرغ محتوى الكيس وحط السكر حسب ذوقك، ماء بارد على مقدار الفنجان، ثم ضعه على نار هادئة حتى بداية الغليان، تمام. والشركة دي في القاهرة. استنى بقى نشوفوا ايه محطوط عليه ايه: توليفة من أجود حبات البن، الأربيكا والروبستا والحبهان. هو ايه، بيحضروا عفريت ولا بيعملوا بن ولا ايه؟ فتعالوا نشوفوا كده ايه هيطلع بوش، ويطلع جامد ولا مش هيطلع جامد. هيطلع جامد. اتاريني كل ده عمال اكلم في نفسي وانا مش مشغل الكاميرا اصلا. المهم فضيت هنا البن، تمام. هما طلعوا تقريبا كده 2.5 معلقة، تمام. انا حاسس كمية البن قليلة شوية، بس هو بيقولك يعني ايه، ده على قد فنجان. هنحط هنا السكر بتاعنا ده كده، بالنسبة لي ايه، 100 100، تمام. ونبدأ بقى دلوقتي نحط المية، ما نكترش مية لأن ده بيقول على قد فنجان، فأنا مش هملاها. ماشي، نقلب بقى كده. بس أنا مش شامم أي ريحة حبهان، مش شامم أي ريحة يعني. نولع النار، هديها خالص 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 خالص. نحط الشياطة كمان، بس كده زي الفل. دي بس تقليبة كده على النار. بس أنا حاسس كمية البن قليلة جدا. ودي كمان الفنجان بتاعنا، عشان ايه، ناخد التجربة كلها بقى. استنوا بقى ده اما يطلع ونشوف ايه اللي هيتم. لحد بقى ما القهوة تخلص، انزل دلوقتي اعمل اشتراك في القناة، حط لايك متين على الفيديو، شوية دعم كده يا شباب عشان الدنيا تفتح معانا والدنيا تكبر معانا. بسطوني شوية بقى. تبدأ تغلي اهي، نطفي عليها النار على طول. نفضي كده، بسم الله. لان وشها طالعة جميل بصراحة. ريحة الحبهان بقى بدأت تطلع اهي. هنا اهو. بس ده فنجان صغير خالص، وده فنجان اللي حاجة بسيطة وبرضه بوش، معنى كده ان هي تقيلة مش خفيفة. الحبهان هفت عليا، خلت المطبخ كله ريحته حبهان. انا الصراحة ما بحبش الريحة دي. بس هل في القهوة هيبقى الحبهان طعمه حلو ولا لا؟ هجرب واقول لكم رأيي فيها بكل صراحة. بس انا حاسس البن كده جودته حلوة. كوباية البن، وش تقيل، كله تمام. يلا نجرب بقى، يلا ندوق، بسم الله. اوف.
التحويجة فيها عالية قوي قوي قوي. المشكلة ان انا مش بشرب القهوة فيها سكر كتير، ف جامدة جامدة يعني، بس مش وحشة. الناس اللي بيحبوا البن المحوج هيعجبهم زهرة البن البرازيلي ده قوي. جودة البن حلوة، وانا عجبتني الفكرة بتاعت الباكو وكده، وفكرة لذيذة وفكرة جديدة يعني. يلا صباحكم جميل ويومكم كله رزق، اشوفكم في فيديو جديد، سلام.